مصطفى مصطفى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، وبعد. أيها المشاهد الكريم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وبعد. فنتحدث بحول الله تعالى في هذه الحلقة حول مفهوم التاريخ عموما والسيرة النبوية خصوصا، والفرق بين السيرة النبوية والسنة النبوية المشرفة. فأولا، ما هو التاريخ؟ التاريخ كما عرفه العلماء أخبار الماضين، أخبار الأمم السابقة. والتاريخ هو ذاكرة الأمم، فأمة بلا تاريخ بلا شك أمة بلا ذاكرة، أمة بلا هوية. وتكمن أهمية التاريخ في أنه يجنبنا أخطاء السابقين إذا ما وعينا أحداث التاريخ وعيا حقيقيا. ولذلك قال أحد علمائنا الكبار: التاريخ مثل المصباح الذي جاءنا من الماضي بين يدي الحاضر لإنارة المستقبل. هذا باختصار التاريخ. أما السيرة النبوية المشرفة فهي جزء من التاريخ عموما، وجزء من تاريخ الإسلام والمسلمين خصوصا. فما هي السيرة؟ السيرة لغة الطريقة، والسنة أيضا في اللغة تعني الطريقة، وفي الاصطلاح كل ما وصلنا من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قولا أو فعلا أو تقريرا أو صفات خلقية أو خلقية أو سيرة قبل البعثة أو بعدها. لكن العلماء توقفوا عند هذا التعريف الشامل وقالوا لا بد أن هناك فرقا بين السيرة والسنة. فمثلا، هل يعد ميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة؟ أو رضاعه سنة؟ أو معيشته سنة؟ قالوا لا. كما ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولد غيره. ولذلك قالوا أن السيرة هي الأفعال الإجبارية، مثل ميلاده صلى الله عليه وآله وسلم ورضاعه ومعيشته، وحتى النبوة إجبارية، كما أخبر الله جل جلاله: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. أما السيرة فهي الأفعال الاختيارية، مثل صفة أكله صلى الله عليه وآله وسلم، أو شربه أو نومه أو معاملاته أو أخلاقه، كل ما يتأسى به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويقتدى به. وأخيرا، الصحابة الكرام رضي الله عنهم أجمعين عرفوا أهمية سيرة النبي صلى الله عليه وسلم فحفظوها وعلموها أولادهم. ولذلك قال عبد الله بن عمر رضي الله عنه وأرضاه: كنا نعلم أولادنا مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نعلمهم السورة من القرآن. وإجمالا يقول المؤرخ اليعقوبي: من قرأ التاريخ فكأنما عاش الدهر كله. هذا إجمالا. فهذه أهمية التاريخ، وهذه ميزة السيرة وأهميتها لفهم الواقع العملي لحياة النبي صلى الله عليه وسلم. وأخيرا أيها المشاهد الكريم، هل عرفت الفرق بين السيرة النبوية والسنة النبوية في نهاية هذه الحلقة؟ شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى